صباح الخير. هانا ختي، هاكي ديري لي يا واحد قهوه. سلام يا الله، هاكي هاكي، هانا ها بغيتي، راكي وجدت نديرها وحدي. Non non، تو تو. لا لا، من سلام الحباب. Attention. كي عشيتو، هاكي بغيتي عطيه لك. قولي والله نقصي شويه التلفزيون، نقصي نقصي، شنو نقص التلفزيون. هنايا، what is it؟ Télécommande please. ماشي هي هنايا انا. What is it؟ نقصي ماما please، انا غادي ندير ما ينقصوش من التلفزيون ولا نقسم. عندها هذه. عندها ديري. عند بنتي. صباح الخير البنات، اهلين، صباح النور، صباح الرزق، صباح الهنا والغنى والصحة ورضاية ربي والنبي. صبحتها مزيتك داوي، صبحتي نواره في باريس. شتي انا غير ناسي عجرم. صبحت الله اكبر الحق. صبحتوا البنات، كي عشيتوا؟ مازال ما تقهويت، صح قهوتك؟ مازال ما تقهويتش. روحي بنتي تقهوي معايا مويتي. صدري كتني بالكحه، فرعنا البرد والناموس. عندي الكحه، غادي حاجه كتسقي. شفتي هكا حالتك، هكا كنت ندير الصباح. كحه كتلتنا البنات. صباح الورد والياسمين. حل صباحتو شيرين. نقصي نقصي فرح نقصي. قال لي ها ختيني، ها ختيني. قالت لها امي انت واه حسن عاونك، الكحه واعره. قالت لك واه is it télécommande، where is it commande. وراه العن هذيك تفهم l'anglais. فرح تتسقد لي ب l'anglais، ما على باليش عليه. فرح نقصي please، ما تبغيش تسمع فرح. فرح vrai صامت. نقصي نقصي، صحاباتي قالوا نقصي نقصي شويه، نقصي بنتي صحيتي. يو راه دايره à fond، ويا راه دايره التلفزيون. تشربي الزعتر tisane تروح لك سلعه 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 السلعه ولا السلعه. رانا بنتي عافي، روحي تقاوي معايا بنتي، تجي ولا لا؟ هيا دبري راسك. اللي جا يجي يتقاوى. Normal نروحو ديزني، قلت لهم نروحو ديزني، زعما اللي يروحوا ديزني البنات يبكر سنو ممنوع التلفزيون. علاش يبكروا 6 تاع الصباح؟ ما نبكرش 6 اختي، انايا ما نقدرش نبكر 6 تاع الصباح عليه اختي راه Déjà بعيدة من لا حبيبتي، انا باش نبكر 6 تاع الصباح. طلعتيها، قلت لك ناس يبكروا خاطرش بعيدة منا. وبعيدة. والكاين ال queue الغاشي باش تلعبي وحدة تسني شحال. بزاف. بزاف. بدي قالت لك الغاشي فيها وكاع ناونو قالوا لك لا، لا ترقدي بال plaqué. تعرفيش كرهتها. واه واه واه. شكون؟ صالح. مريضة. نوال. شكون راجل؟ تبي قهوه ولا لاتاي؟ تبي قهوه ولا لاتاي؟ نوال، انا بيش هذا. قالت لي نوال هبتيها فرح، دارت كيما بنت اختي كي صبحتي لي. والله النبي عيان شويه. انا نوال. هذا عندكم بلاكم. لا تتغالى. شنو هذاك؟ نوال. لا. حبة حلاوة. وانت حبه حلاوه. نوال نوال. مزاق ولدي يحط بنت اختي وبنتي راهم يهضروا لك. ريحتك شابه. هذه عندك بزاف، عطيني شويه. غادي دير اختي الكعك مسكينه. دي. عندك شويه حبه حلاوه هكا النافع تاع الكعك، راه باغي دير الكعك. وليتي كيما المصريين. ها ها قالت لي وليتي كيما المصريين. خو ريحتها شابه، راه غادي دير الكعك. هذه حبه حلاوه وينها في الروح؟ راه مع بنت اختي، بنت اختي خاطيها ما تبغيش توريها في ال live. عطيني مغرف. انا كاع ما نسمعهاش الريحه اللي تسموها. نموت عليها حبه حلاوه. اختي غادي دير لك كعك مرزاق، راه كحله كحله. نوال صح هضرت ريبيكا عليك؟ واه مش هضرت عليا ريبيكا. نوال صح هضرت ريبيكا عليك؟ غير الخير اختي. ريبيكا شا هضرت عليا؟ العمر والكبده وال capitale. ريبيكا بصح انا نهضر معاها، ربي يعطيها كل الخير ويخليها ليا ان شاء الله، تاج فوق راسي العمر. J'adore ريبيكا، نموت عليها العمر والكبده وكاع شي عندي في حياتي، نموت عليها ريبيكا. المواقع ماهيش كي الواقع البنات، مواقع ومواقع، بصح كي تشوفي في الواقع انسانه عسل. هذا عندك بالنية. واه ماما هذا تيولي صحاباتي زيد تاكد معاهم شويه، راني دايخه البنات. هذا هو يدير به الكعك اختي، تخلط بها. بس نخرج باش ندير هذا تخلط به الكعك شيلات ياك. هذا الشيء اللي قوي، كحي من هي، كحي من هي، كحيها كيما يكون حالها، كحيها كحوها. حاول تحبسيها لي. واو ثاني تبقى حبستي لي الدمعه، وكيما حبستي لي الدمعة حبست لك الكحه. ها كحي الماكله، كحي من هي. بدك غابنسا. كحي على الماكله، قلت لها كحي من هي، قالت لي ما تحبسيش بكي، كتخلي كون خرجت كون ريحت. شكرا ريبيكا، البارح نموت عليها ريبيكا البركه، ريبيكا والبركه، نموت على ريبيكا عمرية وعينيه وكاع شكاير في الدنيا. ديريكا. قلت ليها الشابة، قلت ليها الشابة. قالت عليها شابه. ورا المغرف، جيبوا لي مغرف سقا عليك اختي العزيزه. مشيت باش نجيب، مشيت. باردة حملي قهوه، حملي قهوة باردة باش تدفقي. ما تشربيش لا قهوة لا تاي. درنا 10. قبلت لا تاي. قالت لك الحياة بدون مشاكل تزيطيش، شو معناتها تزيطيش؟ نديرها نجيب باش نطحن. يروح يجيب. قالت لك تقلعي الغمة نوال مني في بال كبير. نوال يا رشيتي قاش الدخلة وادوات المدرسه، حنا ادوات باطل اختي. هاني مغربه باه نشيلهم الادوات. الله يخلف على بريطانيا العظمى، ربي يخليني في الخير والخمير معاهم اختي. الادوات هذا ما نشريش، الله يخلف على بريطانيا يعطوهم باطل. انا اختي مغربه باه نشيلهم، انا هاكا قعدت في بلادي وشريت الادوات لولادي الله العظيم. لا اختي انا ما كانش نشري لهم ادوات بريطانيا العظمى، الله يخلف على بريطانيا وربي يحفظهم ان شاء الله. خلينا الغربة يا اختي. قش واش شريت اختي، مزيتها بالتفاوح. راح نقول لك اختي بريطانيا العظمى يعطونا ادوات باطل، يعطونا الدواء باطل، كلشي باطل اختي. بصح القش شريته اختي، القش شريت قبل لا تجي تقولي حسيتها وراس ولادي. انا شريت معاكم القش تاع بلادي، حضرتكم الحمد لله. الصبابيط اختي اللي عندهم يلبسوا به، بصح ما صدقش حتى صباط جديد. صح بلاتي عندهم اختي، انا لقيت الصبابيط انا نروح نجي وحده جديد. مغرفه عند فاطمة، السكر قاعد من تحت راسي. هنونا وين راهي؟ هنونا ها هي هنا، وبنتي ها هي، قالوا لك هاي هاي هذا هاي وفرح هايك، فرح هايك، هاي فرح، فرح سي هاي سي هاي. شتيهم؟ راني وريتكم البنات اللي توحشتوهم، وبرزاق هاوك حداهم يلعب. ثاني راه مجمع تما البنات. هاي واحدة الله يعطيك الستر، الله يسترك ربي والنبي. شي صحاب فرنسا شي ندير اليوم؟ عطوني رايكم. نمشيو عند العزيزة. البنات شن ندير اليوم؟ عطوني رايكم. اختي سيدي بالعباس كلش غالي، اختي راني حاصله. إيه يا اختي وعلى راني مغربه يا نعمل هذا الشيء اللي راكي فيه انت يا اختي. هربت انايا فت بنيتي وبعت اللي فوقي والتحتي هربت. انا بغي البنان يا اختي، البنان تاني غالي في البلاد، هربت على جال البنان حبيبتي. جيت هنايا اختي تغربت، نبغي البطيخه من زينها تغربت على البطيخ، نبغي التفاح تغربت على التفاح، نبغي الصباح كي نوض نلقى كيما هكا اختي تغربت على هذا السقايط، نبغي يا اختي الكيوي تغربت على جال الكيوي من زينته. ها نكذب لك الحقيقة يا اختي، على رانا متغربين وصابرين على هم الغربة، كي نوض الصباح نلقى كيما هكا اختي. ها اختي انا نبغي كيما هكا اختي، الصباح كي نوض نلقى الطابله معمره بالقاطه القاطه يا اختي. وانا نبغي الهمه ونبغي الشان ونبغي الورد الصباح كي نوض نلقى الورد، نلقى الورد ماشي بلاستيك، نلقاه d'origine fraîche. هذا علاه تغربت حبيبتي، فهمتي؟ من هذاك الشيء هربتي يا حبيبتي، وراني هنايا في بلادات الناس مقيوسين، فهمتي اختي؟ راح تشوفي انتيا هنايا صباح ربي ماشي صباحك عشية باش اروح تشوفي كاش كاع نوري لك. باي باي. قالت لك وقتاش تجي للجزائر ان شاء الله؟ ماشي دروك راني هذا كي فواياجيت وداري يخرج يخرج ان شاء الله من العام الجاي، بالك في الربيع. ان شاء الله. قولي غير يا رب ان شاء الله، غير الصحة والطوال تاع العمر. غير الجبل كاع، قال لك واحد غير الجبل اللي ما تلاقاش، غير الجبل اللي ما تلاقاش، كاع نتلاقاو، غير الجبل اللي ما تلاقاش. ها والله قلت لك بصحتك، يسلمك يوشك، ربي يعيشك ان شاء الله. عندك الحق، بلادنا كلشي غالية والله، surtout اللي يبغي يعيش la vida ويبغي يعيش غاية، هذا لازم الانسان يدير وحده بغري ولا خليه لولادي البغري، نخليه لكم ما يبغوا البغري لولادي، ما ناكلش على خاطر ولادي، خليهم البغري. حنا ناكل pain chocolat، ناكل pain chocolat، ناكل هذا وناكل الخبز خلط. انا نبغي ناكل الصباح، نموت عليكم. الكيري داير الكيري، الكيري علاش يعجبني البنات؟ داير كيما الكيري، داير كيما كيقولوا له، هذا ما فيش هكا هكا. ها الكيري يعجبني بداك داير كيما زيت، كيما فرماج تاع البقره، دهان تاع البقره، صح normal. ها الكيري يعجبني داير كيما الدهان تاع البقره. عطيك لاتاي، OK. الدهان تاع البقرة يعجبني، la vache qui rit، الكيري داير كيما الدهان تاع البقره، شبهنا. بسم الله يا اختي، ما شاء الله ثقيل. بسم الله. في الحبيب parce que طيبوه كاع الصباح، انا الصباح وانا نهضر في التليفون مع ريبيكا. شوفي السكر، ديري السكر بويتي. صح حالا انا طيبت على. Non, mais c'est pas, mais tu regardes. Je sais, t'as vu. شوفوا صغير من الزيت صغير، بسم الله. La prochaine fois, tu regardes pas avec elle. ما تفرجيش معاها la prochaine fois، تاع الكبار تاع الكبار. هنا حنايا هنا ما نتفرجوش حوايج تاع الكبار، تيك توك، فيسبوك، هنا ما نتفرجوش. هنا نتفرجوا حوايج تاع مزاوز صراحة. Listen, listen, I'm talking, okay? خليهم مع الحوايج. الله. ما كنت تقول حاجة شابه، قال لهم انايا، قولها، كملها. ما نقولش، صافي في ال live. قال لي ما حسابيش راكي في ال live. قالها حنا هنا ما نتفرجوش الصوالح تاع الكبار، ما نتفرجوش يوتيوب، فيسبوك، تيك توك، ما تفرجوش حاجة تاع الكبار. من بعد شافني نشوف فيه، قال لي ما حسابيش راكي في ال live. مزيان، ما قلت والو، حاجة واعرة والو. قال لها ما تفرجيش صوالح الكبار. قالت لك نوال راني نخمم نروح، ما قدرت ندير والو هنا. الله يسهل لك يا اختي، الله يسهلها على كل مؤمن يا اختي. اوروبا نتاع كاع الناس، على اوروبا تاعنا يا اختي، ولك ربي تجي وتولي خير مني يا اختي. وعلاش لا؟ الارادة تخلق المعجزات يا حبيبتي. ربي يوفق كل انسان يا اختي في قلبه حاجه، الله يسهلها له. الله يسهل عليك يا اختي. بريطانيا وفرنسا ما يتعي لا يتعداش نتاع كاع الانسان. حنا ثاني تغربنا، كاع الناس تبغي تغرب باش تجيب الذهب وباش تعيش وباش مال هو بالو زينة حياة الدنيا. ما فيش بزاف. جيب لي فرماج شباب خويا. انا فرماج دهان. ديال هذه خويا، هذا دهان، هذا ما يديرش الحب، ما فيهش الفات بزاف. يا اللي سترك يا خويا العزيز الغالي، يا اللي يعطيك الرضا يا خويا، كبر بيا، جاب لي فرماج كحلو كحلو دهان دهان. قال لي هذا يو قولي والله غالي هذا، قلت لك غالي هذا فرماج، لا دهان، هذا دهان. قال لك ما يديرش الحب. oh my God البنات عندكم، قالت لك هذا الدهان غالي ما يديرش الحب، parce que انا ينوض الحب. وجاب لي confiture تاع الكرمون. شوفي خوتي، اللي يقولها يجيبوها لي، الله يعطيه الستر ان شاء الله. لو انت تروحي بالورق ولا حركتي؟ لا خالتي والله انا رحت بورقي يا اختي، رحت بالفيزا مدام، رحت بالورق يا اختي. شهيتي والله. كاين ناس مساكين يروحوا في البابور يحرقوا ماكله، كما نقولوا يعرفوا لا بابور صغير يحرقوا غير قانوني ممنوع، كاين اللي يموت في الطريق. قبضوا bateau غير صغير، بابور كما لابو يديروا له موطور ويحرقوا به، كل واحد ومكتوبه، كاين اللي يسلك، كاين يعرفوا الطريق يديروا GPS مساكين. وا كاين حسبتي الدنيا ساهله. بنتي عمرها ولا تعرف الحرقة كي دايرة. ها هاي بنتي كون حرقنا وكون بنتي عقلت عليها. خالتي الله يستر، انا جيت بك وقطعت في الطيارة. اصلا الحرقة ماشي شابه، ما كانش كيما تفواياجي بالهمه والشان. قسما بالله العلي العظيم كاش كيما الهمه والشان تفواياجي. اختي قولي كيما راكي اختي خلفات تزيد الاخرى. نقصتها التلفزيون، الله يحفظك ممنوع الغنى. ما شاء الله عندها صنة في كان زمانها بعيدة. عندكم حلة علاش عندكم البنات تقولي زميتها تقلتها تكتموها تاع peanut butter. بصح يدير الحب هذا انا داك la peau تاع هذا naturel. قول والله قال لك هذا sport ولا ندوق. قال لي ما تخمسيش، قال لي او علامة داير كيما الزبص على داير هكا. ماشي حلوة. لا ماشي حلوة ما ناكلش. لا ماشي حلوة، شوية صامت شوية ما بصح شباب من الزيت والله غير بنين. ما يديرليش الحب انايا ناكلها كل صباح. من الزيت هذاك خويا ياكل غير ال bio، خويا ياكل غير صوالح spécial يشريهم، ما يشريش شي حاجة anormal. ها لا تقولي تقلتها les Anglais، هذا ماشي تاع les Anglais. داير تاع les Anglais. حنا عندنا كيما هذا بصح ثقيل. قال لك كيفاه نقول هذا وين تقهوي غدا كيفاش غادي. ما عندناش الريقله يا اختي، انا vacances نفوت vacances مع اهلي اختي وعائلتي ومع حباباتي حزينة، وهضرت مع ريبيكا من الصباح، نهضر مع حبيبتي الغالية طول عمرها ان شاء الله وحل ايامها وكلامها. هاد اليوم ما فيها كورونا غير la grippe وفايته ان شاء الله. دابا ريبيكا قالت بلي فيا كورونا، لا بالك قلت لك راني شاكه. لا واش دير قرنفل؟ قالت لك اختي، قالت لك الا كان كورونا بعيد الشر، قالت لك زعما غير قرنفل طيبة وتشربها مع كل شيء طيب القرنفل. لو ديري لي dédicace بناتي، عندي غير انا ربي سبحانه، انا مطلقه بها وفاء ريها ووفاء ربي يحفظهم يا عمري. dédicace ريها ووفاء ربي يحفظهم ويخليك تاج فوق راسهم. نموت عليك انا تاني كيفك، رانا كاع كيف كيف في الهوا سوا مطلقين. ربي يخليهم لك وتفرحي بيهم ان شاء الله. قولي امين. نبغيكم اختي والله. نوال ربي قلت لك ها ربي ربي. Not listening, guys. I said you're not listening. Game 101. اللي فاهمه اللي بغيت توريهم. ما على باليش ندير اليوم انا بنات. الماء وكان نحطو كديزني بعيدة. هضرت مع نعيمة تشوف لي واحدة الماضي كتخدم الحواجب، عرفنا رديت عليها ولا لا. انا جيت ناكل نشرب الكاس، انا ولادي يلعبوا شوية. ان شاء الله. واه صح، بارك الله فيها وفيك ان شاء الله كل خير. ان شاء الله ان شاء الله. قلت لك ان شاء الله نتلاقاو في بالوص عن قريب ان شاء الله. والله لا نحشم بالكم، معليش معليش، من بعد عيطيلي. صحيتي اختي، تهلا فينا، ربي يسلمي كاع عليهم مدام، ربي يخلي لك ما تمنيو كاع، بلغي لهم السلام. ندير في ال programme تاع اليوم، اليوم نوال ناسي عجرم معانا، شتيها جيت غير ناسي عجرم. هذه تحياتي لورا صاحبتي، هذه لورا صيفطتهم لي في ال colis، صيفطتهم لي في ال colis هادو الفرانين، صيفطت لي هذه وكحله. نوال ريبيكا شكراتك، الله يعطيها الستر، وجهها وجه الخير، وجهها بنت الاصل والفصل والهنا والغنى والصحة ورضايه ربي والنبي، ويعطيها كل الخير، وان شاء الله البركة نتاعنا والمعلمه نتاعنا والسلطانه نتاعنا، ونحبها نموت عليها ونتمناها ان شاء الله تجي عندي لداري ودير رجل على رجل وتشرب عندي القهوة وتاكل اللحم اللح في جربتي. انا ما ندخلش اي انسان لداري، بصح تستاهل داري وتستاهل دخل داري وتستاهل تجمع في ال jardin وندير رجل رجل رجل، parce que نبغيها وعندك تهبلني وعندك تهبلني وكبر مقامها كيما كبرت بيا، وتجي رجل على رجل ودير كاستين في داري هكا وتشرب عندي في داري ودير لها اللحم اللح وما قلب الزين هاي كاع ال social media. البارح ضحكتينا لأنه ربي يحفظك جنة، يخليكم دايما في الحنا والغنى والصحة والعافية. خاطي كاع les réseaux sociaux، انا بغيتها من قلبي، بغيتها عايرتني بصح ما توشاتليش الشرف ولادي. هيا نشوف معاها لعبتي واش نديرو اليوم ونعاودو. bye bye.